السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سداسية بشكل جديد ومميز لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. الوحدة بتسمح لنا نستخدم مجموعة من الألوان، وبنستخدم فيها كمان أكتر من غرزة. بنستخدم غرزة السلسلة وغرزة العمود وغرزة الكلاستر زي ما احنا شايفين، وفي النهاية طبعا غرزة العمود بنكون بيها غرزة جيراني. الوحدة سهلة جدا وبسيطة، تعالوا نشوف هنستخدم فيها ايه. أنا عملت وحدة لوحدي ودي كانت ألوانها زي ما احنا شايفين، مجموعة من الالوان جميلة جدا. تقدري تاخدي نفس الالوان دي مع تغيير بس قلب الشكل السداسي بتاعنا اللي هو باللون الاورنج. تغيري اللون الاورنج لاكتر من لون، يعني بالالوان المتوفرة عندك كلها. اما الاسود والجراي فهتسيبيهم هم زي ما هم ثابتين. وهنشرح مع بعض ان شاء الله كمان طريقة تشبيك الوحدة بتاعتنا النهاردة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. اول حاجة طبعا بنبتدي نشتغل الجزء الداخلي من الوحدة السداسية بتاعتنا. هنقول بسم الله، هسيب مسافة من الخيط زي ما احنا شايفين، هاجي هلف الخيط حلقة على الهواء. اما انك تعمليها بدائرة سحرية او تشتغلي مجموعة من السلاسل. هندخل داخل الدائرة السحرية، نلف الخيط ونخرج ونقفل بعقدة بداية. اول حاجة طبعا ببتدي اعملها مجموعة من السلاسل، حوالي 5 أو 6 سلاسل. علشان اعمل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله كده، 1، الف الخيط واخرج منها 2، 3، 4، 5، 6، على قد المكان اللي انت حباه او الدائرة بتاعتك تكون هتشتغلي عدد السلاسل. هندخل في اول غرزة طبعا اشتغلناها ونقفل بغرزة منزلقة. السطر الاول بتاعي كله بيكون عبارة عن غرزة عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين لغاية ما بكون 12 غرزة عمود بلفة. طيب في البداية كده عشان نشتغل لازم نشتغل مجموعة سلاسل بارتفاع غرزة العمود بلفة وبعديهم سلسلتين. ارتفاع غرزة العمود بيكون 3 سلاسل وبعديهم سلسلتين مسافة، يعني اول السطر عندي هيكون 5 سلسلة. 1، 2، 3، دول بعتبرهم عمود بلفة، والأربعة والخمسة بيكونوا المسافة بين أول عمود والعمود اللي بعده. هدخل بقى داخل الفراغ بتاعي، داخل السلاسل بتاعتي دي، ألف الخيط وأشتغل عمود بلفة. طيب إزاي بنشتغل عمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين ولفيت لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة. هندخل الفراغ بتاعنا تحت السلاسل، هلف الخيط وأسحبه وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين، هلف الخيط وأخرج منه. كده ده تاني عمود، هاخد بعديه سلسلتين، 1، 2. تاني هدخل نفس الفراغ معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. سلسلتين، 1، 2، بقى كده معايا 1، 2، 3، 4، 5، سلسلتين، 6، سلسلتين، 7، سلسلتين، 8، سلسلتين، 9، 10، 11، 12. بعد ال12 باخد سلسلتين وهنروح، بس قبل ما نروح نقفل نعد العدد بتاعنا مظبوط ولا لا. يبقى معايا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12 كده مظبوط. باجي لتالت سلسلة ارتفاع، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. كده بيكون خلص معايا السطر الاول زي ما احنا شايفينه. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ ببتدي اضيف اللون الجديد، بجيب اللون الجديد بسيب منه مسافة والفه حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة بتاعتي، الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية، بسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة،
وبجيب كل اطراف الخيوط في الخلف بالشكل ده. طيب انا عايزه اروح اشتغل من تحت السلسلتين، مش هينفع اشتغل فوق الاعمده خالص. همشي بغرزه منزلقه كمان لغايه الفراغ بتاعي فوق السلسلتين. داخل الفراغ بتاعي فوق السلسلتين بشتغل غرزه كلاستر مكونه من 5 غرزه عمود بلفه، ولو حابه طبعا شكل الغرزه منتفخ اكتر هتخليهم 6 أو 7. طيب عشان نرتفع نشتغل غرزه الكلاستر، برتفع ارتفاع عمود بلفه 1 2 3 سلسله، وداخل نفس الفراغ بدخل بكمل بقى غرزة الكلاستر بتاعتي ب4 عمود بلفة لغاية نصهم. طيب انتي مش قلتي 5؟ ما احنا ارتفعنا 3 سلاسل واعتبرناهم اول عمود عندي في غرزة الكلاستر. ازاي بنشتغل غرزة الكلاستر؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي هو هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاساسية معايا على الابرة. هرجع تاني مرة الف الخيط ادخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة 3، الف الخيط ادخل الف الخيط اخرج الف الخيط اخرج من حلقتين بس واخلي الاخيرة على الابرة. عندي كده دول 3 عمود لغاية نصهم، ده رقم 4. كده اتكونت عندي الاربع حلقات والحلقة الاساسية بتاعتي بتاعت العمود اللي هو الاول بتاعنا. الف الخيط واخرج من 4 حلقات، اتبقوا معايا كده حلقتين هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. هرجع اخد 1 2 3 سلسلة واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده. العمود بلفه ماليش علاقه بيه خالص، اروح اشتغل في العمود اللي بعده غرزه كلاستر مكونه من 5 غرزه عمود بلفه. وبقول 5 ليه؟ لان احنا هنا اشتغلنا 4، لان كانت في البدايه عندي الارتفاع اللي هم ال3 سلاسل، لكن الفراغ اللي جاي بيكون عندي ال5 كاملين. هلف الخيط ادخل فراغي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، هلف الخيط هدخل الفراغ اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره كده 2 3 4 5. زي ما احنا شايفين معايا بقى على الابره كام حلقه؟ 1 2 3 4 5، والحلقه الاساسيه يبقوا 6. هلف الخيط واخرج من 5، اتبقوا لي 2 الحلقه اللي طلعت بيها والحلقه الاساسيه هلف الخيط واخرج منهم 3 سلسله مسافه 1 2 3. وبروح فوق كل فراغ من الفراغات ال 12 دول بشتغل غرزه كلاستر بعديها 3 سلاسل. هكمل السطر بتاعي بنفس الطريقه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بتاعي، بقفل بغرزه منزلقه فوق غرزه الكلاستر الاولى، وابتدي اجيب اللون الجديد الف حلقة على الهواء وادخل داخل الحلقة والفها كمان على الخيط على الابرة واخرج واقفل عقدة بداية. هسحب اللون الجديد الحلقة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وهمشي بغرزة منزلقة لغاية الفراغ اللي فوق ال3 سلاسل. السطر ده بيكون هو تكرار السطر اللي فات، مع بس اضافات بسيطة جدا، ان انا داخل الفراغ بتاعي بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 6 غرزة عمود بلفة، يعني بزود عمود عليه على ال5 اللي كانوا عندنا تحت، وبزود سلسلة على السلاسل اللي بعد كل غرزة. يعني بعد ما كنت بشتغل 3 دلوقتي هنشتغل 4 مسافة ما بين كل غرزة وغرزة. هنرتفع دلوقتي 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود عندي في غرزة الكلاستر الاولى، يعني بعد منه بنشتغل كمان 5 يبقوا 6 في النهاية. 1 وبخلي الحلقة الأخيرة 2 3 4 5. أصبح معانا كده 6. هلف الخيط واخرج من 5، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج منهم، بعديهم 4 سلسلة 1 2 3 4. لأننا تحت كنا بناخد 3، هنا زودنا 1 عشان المساحة معانا تزيد. هروح للفراغ اللي فيه السلاسل ال3 اللي بعديهم واشتغل بقى غرزة كلاستر مكونة من 6 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. معايا على الإبرة الحلقة الأساسية و6 حلقات معاها، بخرج من 6 ألف خيط واخرج من 6، اتبقوا 2 ألف خيط واخرج منهم 4 سلسلة 1 2 3 4. وبروح فوق كل فراغ فيه 3 سلاسل، بكرر نفس المسألة واشتغل غرزة كلاستر مكونة من 6 غرزة عمود بلفة بعديهم 4 سلاسل. بكمل السطر بتاعي كله، هرجع لكم نشغل السطر الأخير مع بعض ونشوف كمان طريقة التشبيك بتاعتنا ازاي. رجعت لكم تاني، بكده يكون خلص السطر معايا القبل الأخير بالشكل ده بيكون شكله. بنروح فوق أول غرزة عندنا وبنقفل بغرزة منزلقة،
نبتدي نغير بقى للون الاخير بتاعنا اللي هو لون المفرش الاساسي. ابتدي اسحب الحلقة بتاعتي الجديدة من الحلقة اللي على الابرة، وبنمشي لغاية بردك فين يا بنات السلاسل الاربعة بغرزة منزلقة. في المرحلة دي بنشتغل بطريقة غرزة الجيران، يعني هنشتغل في اول فراغ عندي هنا هيقابلني غرزة صدفة، يعني مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ. هرتفع 1 2 3 وهعتبره اول عمود بلفة موجود عندي، وهدخل تحت السلاسل اشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. بعد ال3 عمود 3 سلسلة، 1 2 3، وهدخل تاني في نفس الفراغ واشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده اشتغلنا في الفراغ الاول زاوية مكونة من مرتين فيهم 3 عمود بلفة، وفي المنتصف 3 سلاسل، يعني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. بعد كل فراغ باخد سلسلة مسافة، هروح للاربع سلاسل اللي تحت اللي بعديهم بشتغل فيهم 3 عمود بلفة بس، يعني فراغ واحد بس، 1 2 3. وبكده بكون اشتغلت غرزة جراني واحدة في الفراغ اللي بعدها. الفراغ اللي بعدها هروح واشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ هو 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ كمان 3 عمود بلفة، يعني مرتين بغرزة جيران، 1 2 3. يبقى الزاوية بتاعتي فيها غرزتين جراني ما بينهم 3 سلاسل. اما الفراغ الواحد فبشتغل فيه مرة واحدة بس ب3 غرزة عمود بلفة. كده كونا زاويتين زي ما احنا شايفين يا بنات. هرجع تاني بعد كده هكون الفراغ اللي جاي هيكون 3 عمود بلفة بس، يعني بشتغل فيه مرة واحدة، 1 2 3 سلسلة. الفراغ اللي جاي هيكون زاوية، يعني فيه مرتين بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، كده 1 2 3. طيب قبل ما نكمل الزاوية بتاعتنا دي احنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده نظبط شغلنا. هنا اتكونت عندي زاوية، بشتغل في فراغ زاوية وبشتغل في فراغ 3 عمود بلفة، بشتغل زاوية و3 عمود بلفة، زاوية و3 عمود بلفة، وهكذا طبعا لغاية ما بكون 6 جوانب للشكل السداسي بتاعي. طيب احنا كده اشتغلنا في الزاوية الجديدة دي 3 عمود بلفة، كنا بناخد بعدهم كام؟ بناخد 3 سلاسل. هاخد سلسلة واحدة بس وهجيب السداسي التاني اللي قصادي كده، وش الشغل وده وش الشغل التاني، برفعه بالشكل ده، وهرفع بقى الخيط بتاعي لفوق بالشكل ده. وبعد ما اشتغلت 3 عمود سلسلة هاجي من عند ال3 سلاسل اللي في الزاوية اللي هي طبعا اللي في خلف الشغل بتاعي، وهاجي من تحت كده هدخل اشد الخيط واخرج. كده معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من الحلقتين كأني اشتغلت غرزة حشو. هاخد بعضهم سلسلة وهروح اكمل الزاوية بتاعتي، هكمل كمان في نفس الفراغ ده كمان 3 عمود بلف، 1 2 3. بعد كل فراغ كنت بشتغل سلسلة. طيب انا مش هاخدها المرة دي، امال هتعملي ايه؟ هنروح للفراغ اللي بعده. هنا طبعا الزاوية بتاعتي التانية خلصت، انا عندي هنا طبعا اشتغلت في ال3 سلاسل غرزة حشو. هسيب ال3 عمود واروح لاول فراغ بيقابلني وهنزل من تحت، بس قبل ارفع الخيط بتاعي لفوق هنزل من تحت السلسلة دي كده، هلف الخيط وهخرج. عندي كده حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، كده عملت ايه؟ غرزة حشو. ما باخدش سلاسل بقى مكان السلسلة الواحدة، ما باخدش سلاسل، هروح مباشرة الف الخيط على الابرة. وفي الفراغ اللي بعده هبتدي اشتغل فراغ عادي مكون من 3 عمود بلف، نفس الترتيب اللي انا ماشية بيه عادي، 1 2 3. بناخد سلسلة هنسيبها مش هناخدها، هنروح للفراغ اللي وراها
ونقفل بغرزة حشو. اسحب الخيط من تحت والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. من الجهة دي هلاقي الفراغ اللي بعده طبعا بشتغل فيه ايه، بشتغل فيه زاوية تانية. هروح اشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3 وسلسلة واحدة من ال3، وهبص الاقي نفسي عندي الزاوية التانية من ورا. طبعا انا اشتغلت 3 عمود، وهنا بردك هنا شغالين 3 عمود. هاجي عند ال3 سلاسل من النص كده من تحتهم هلف الخيط واخرج، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. طبعا احنا هنا شغالين ال3 الباقيين، لكن هنا لسه ما اشتغلناش ال3. هاخد سلسلة كمان واكمل ال3 عمود بتوعي اللي في الجهة التانية كده. 1 2 3 كده. شبكنا الوحدات بتاعتنا في بعضها زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بطريقة سهلة جدا وبسيطة. طيب انا كده وصلت للجهة دي خلاص، شبكت الجهة دي مع بعضها. المفروض بنشبك كل 6، يعني كل وحدة بتشبك فيها 6 وحدات. انا شبكت كده الوحدة دي مع الوحدة دي. المفروض ان اكمل بقى الوحدة بتاعتي بشكل طبيعي. بعد ما خلصت الزاوية هاخد بقى المرة دي السلسلة بتاعتي. ليه؟ لاني بشتغل بشكل طبيعي، ما بشبكش في حاجة الناحية التانية. واروح للفراغ اللي بعده واشتغل 3 عمود بلفة كده. 1 2 3 سلسلة، واروح للفراغ اللي بعده واشغل زاوية. وزي ما احنا شايفين في النهاية طبعا بعد ما بنكوي الشغل بتاعنا ونظبطه بيكون قد ايه شكله جميل ومميز. صحيح انا بشتغل معاكم باكتر من لون، بس بحب ان انا اشكل معاكم الالوان، بحيث ان اللي فيه بنات بيطلبوا مني ان احنا يعني اشرح لهم بعض المجموعات الالوان ازاي ندخلها مع بعض. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، شكل سداسي جديد نشغل بيه بطانية او مفرش سرير، او كمان ممكن تدخليه لعمل شال مستطيل او لاي حاجة طبعا انت حباها. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه، وطريقه التشبيك كمان تعجبكم. شرحناها اكتر من مره، بس كتير منكم بيطلب التكرار للطريقه دي، بنكررها. وزي ما قلت لكم في اكتر من حلقه ان شاء الله هنعمل حلقه فيها كل طرق التشبيك، بس نخلص بس الاول الوحدات اللي عندنا، وبعد كده نعمل طرق التشبيك باكتر من طريقه في فيديو واحد باذن الله. اتمنى الفيديو بتاعي النهارده ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وطبعا بنكمل بنفس الطريقه، وفي النهايه بقى في الفتالة سلسله ارتفاع بغرزه منزلقه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.